بسم الله والصلاه والسلام على خاتم المرسلين. بسم الله وكفى وسلام على عباد الصالحين الذين اصطفى. عدنا اليكم في فيديو هذا ان شاء الله نكملوا فيديو صادق من بسم الله الرحمن الرحيم. الو كيف كاين العربيه العربيه يلا ابارتير يلا غادي نديروا بزاف، غادي نفرقوا نخدموا بزاف في غابات مثلا، وغادي تخدمنا اون ميم طون نخدموا مثلا نسيروا شي وجه هذه الطريقه تجي فهمتي مثلا بزاف ديال بزاف ديال الغابات غتكون في غابه واحد افيك بسم الله الرحمن الرحيم. حنا واحد لاباط يعني هنا عندنا واحد الكونديسيون ديال الاول وما كاينش عندنا كونديسيون هنايا غادي نديروا جوج طبق في الاول كما كنديروا واحد يبقى معايا هنايا نورمالمون غادي نديروا هنايا واحد لاباط سميوها مثلا ام. هنا عندنا نورمالمون واحد كونديسيون كما غتكون هنا عندنا مثلا ام او مثلا هنا عندنا واحد كونديسيون صافي هنا عندنا واحد مثلا هنا عندنا واحد كونديسيون هنا عندنا واحد ايطاب كي شاكو هادشي عادي بزاف. هنا عندنا واحد عشان جي مثلا هنا عندنا كونديسيون هنا عندنا ال مثلا مورا ما كنديروا هادشي هذا ما غاديش نجيو نهضروا هادشي كنديروا واحد الابليكاسيون اللي هو لاباط كونيزاسيون هذا ما كنكتبوا فيها والو كنخليوها هكا خاويه مثلا هنايا نسميوها اكس مثلا هذيك غنسميوها واي هذه سميوها زد. بعد ما كنديروا هاد لاباط ديال سانكونيزاسيون كنديروا هنايا كنجمعوا هادشي هذا وكنديروا هنا كنديروا واحد كونديسيون ايكال 1 باش تخلينا نكونوا سالينا الغابط ديالنا وكتبدا صافي هاد الكونديسيون ايكال 1 باش عاوتاني نخدموا الغابط ديالنا. هذا هو الغابط افيك ديفيرسيون اي كونفيرسيون فون اي. دابا غنخدموا شي تمرين باش بان لينا هادشي هذا واش تمرين ساهل نحاولوا نخدموا على خيركم. اللي من اللي بداو حنا كنخدموا به اللي هما لي شاريو. عندنا واحد دو شاريو بغيناهم يديبلاصاونا بجوج. هاد الدروات عاوتاني فاش وصل البي اي عاود رجعنا اغوش عاوتاني هاد الشاريو الثاني نفس الشيء حتى هو يجينا ادغوات فاش وصل البي دو يرجع اغوش متفقين. اول حاجه كما موالفين كنقولوا في اي فيديو شنو هي غادي نحددوا لي زونطري لي سورتي ديالنا. عندنا لي زونطري شكون هما اي لي سورتي شكون هما. لي زونطري كيف ديما عندنا دي بارتيكل واحد البوطون بوسوار هنا عندنا A1 et A2 A1 c'est le B1 et A2 B2 هادو كاملين fin de course sont des fins de course. كما قلنا نخدموا دروا اي غوش نديرو كام دروا كام 1 دروا اي كام 1 غوش اي كام 2 دروا اي كام 2 غوش. برافو عليكم. هادو هما لي زونطري لي سورتي هادو كاملين خصنا دابا نحطوهم في اون غرافات اللي بغينا نخدمو. وهاد الغرافات هذا كما قلنا نخدمو بلا ديفيرجون اي كونفيرجون اون اي. بسم الله على بركه الله. هنايا غادي نديرو واحد ليطاب انيسيال هنايا ضروري كما قلنا عندنا واحد ترانزيسيون اللي غادي نحطو فيها شنو هما الحل البدئيه شنو داكشي اللي بغيناه باش يبدا لنا هاد الغرافات يخدم لنا هاد الحاله ولا هاد لابليكاسيون يخدم لنا. عندنا هنا دي بارتيكل خصو يكون ايكال 1 هنا عندنا A1 A2 خصهم يكونوا اكزيستي. داكشي غادي نديرو A1 فوا A2 فوا دي بارتيكل ديالنا صافي. هنايا غادي نخدمو لا ديفيرجونس ديالنا بسم الله. هنا عندنا واحد ليطاب شنو يوقع لنا في هاد ليطاب هذه اللي غنسميوها دو مثلا دو نبداو بهذا عندنا غيديبلاصي لنا كام اندرو كاين اندرو داكشي اللي كاين نديرو هنا نديرو كاين اندرو عاوتاني نفس الشيء فاش غادي يسالي لنا هنايا عندنا واحد ترانزيسيون فاش غادي يوصلنا للبي ان شنو يوقع حنا غادي نديرو واحد شنو قلنا كنسميو هادي ليطاب دو سانكرونيزاسيون. برافو عليك. صافي هنايا عاوتاني غنجمعو هادشي هذا نجيو هنايا غادي نديرو هنايا 4. دابا غنخدمو هذا دابا هذا خدمناه هذا بدينا ولكن مازال غنكملو. دابا غادي نرجعو نخدمو الغرافات الثاني ديال 4. شنو غادي نديرو هنايا كام 2 دروا بجوجهم يمشيو لنا لا دروات ديالنا بجوجهم يمشيو لعندنا متفقين. عندنا هنايا شنو عندنا بي 2 متفقين. هنايا عندنا 5 كما قلنا هادي شنو كنسميوها ليطاب دو سانكرونيزاسيون. برافو. هنايا غادي نديرو واحد ليطاب ايكال واحد لا ترانزيسيون ايكال 1 شنو كنسميو كما قلنا هاد لا ترانزيسيون ايكال 1 هي الحاله تحققات فغي ترانزيسيون فغي صافي. عاوتاني نكملو نفس الشيء. راه كاين بزاف ديال الطرق اللي ممكن نخدموا هاد الكرافات هذا اي كرافات راه ما كايناش طريقه واحده متفقين. راه ممكن نخدم الطريقه ديالي وانت ممكن تخدم الطريقه ديالك. داكشي علاش كنقول لكم ديما وقفوا الفيديو اي كملوا معايا تنسالي الفيديو تتساليو داكشي اللي خدمتو في الورقه ديالكم عاد ديك الساعه كمل الفيديو عاد ديك الساعه عاود الفيديو. برافو عليك. كما قلنا حنايا عندنا 6 شنو غادي يوقع لنا كام
درت عندنا غوش كا ام ان غوش مزيان. فاش غادي توصلنا ل ا ان صافي هنايا عندنا واحد ليطاب دو سانكرونيزاسيون ها هنايا عندنا طاب كاع هنا نكملو. هنايا عندنا 8 هنايا عندنا كا ام 2 غوش هذا اش عندنا متفقين. هنايا عندنا ا هنا عندنا بي 2 هنايا راه عندنا شوف لا عندنا ا 2 شكون مزيان. هنا عندنا ا 2 هنايا عندنا 9 هادي شنو قلنا ايطاب دو سانكرونيزاسيون مزيان. صافي هذا هو الكراف ديالنا. هادي غادي نديرو ليها هكا نرجعوها باش يبقى يتعاود لنا هاد الكرافات ديالنا. اي هكا غادي نكونوا سالينا الفيديو. الا ما عندكش الفيديو اسمح لي ولا عجبك الفيديو دير شي لايك وتابونا في لاشين باش يوصلك ديما الجديد. والسلام عليكم.